واتساب everybody، مرحبا جميعا. الو الو، هلا عبود، كيفك؟ تمام الحمد لله، وانت كيفك؟ انا تمام الحمد لله. شو رايك انه نبعد عن جو المغامرات شوي والجولات ونفوت بتجربه نشتغل لمده شهر؟ يلا سلام. سلامات. طبعا حكى معي عبود، اليوم رح يكون في عنا تجربة كتير حلوة، بس بالاول خلينا نروح نشوف شو رح يصير واذا ممكن نجرب هاي التجربة لمدة شهر. يلا خلينا نروح مع بعض، ليتس جو. طبعا هيك بكون جاهز، خلينا نروح نشوف شو طبيعة الشغل او شو طبيعة الوظيفة. يلا ليتس جو. حاليا وصلت المكان وهلا رح التقي بعبود. عبود موجود معنا هون. كيف حالك عبود؟ شو الاخبار؟ حبيبي يا هشام، زمان عنك. عبود، ايش رح نعمل بالضبط؟ حكيتك بخصوص شغل، وهلا بدي ابعتك عند المسؤول بفهمك شوي عن الشغل والتفاصيل، بيعطيك اياها هو. تمام، خلينا نروح. يلا ليتس جو. طبعا حاليا موجود بغرفة الغيار، راح البس الزي الرسمي واطلع وابلش اول يوم الي بالوظيفة. قبل ما ابلش بالوظيفة حابب احكي كم شغلة. في كتير ناس بتخجل وبتستحي انها تروح تشتغل او تتوظف. طبعا بصفتي فنان وشخصية معروفة، اول مرة راح اجرب اشتغل. صراحة الشغل مش عيب. طبعا كتير في ناس بتخجل وبتستحي انها تروح تشتغل. الصراحة الشغل مش عيب، شو ما كنت بالاخر احنا كلنا بشر وكلنا واحد. عشان هيك انا قررت اشتغل واجرب الشغل لمدة شهر. يلا نكمل الفيديو. يلا ليتس جو. وهيك بكون جاهز وابلش اول يوم الي بالشغل. طبعا راح اكون شغال على قسم بسموه قسم الباكت، اللي هو قسم التعبئة. طبعا معنا الاخ محمد، يا ريت تعرفنا عن حالك وتحكي لنا احنا وين موجودين. اهلا وسهلا فيك. اول شيء احنا موجودين بمترو ماركت، بالطابق الاول في مترو ماركت. انا اسمي محمد عرفات، مدير قسم. حاليا موجود في قسم الفريش فود، والتقيت بالاصدقاء والاحبه هون. يا ريت تعرفونا عن حالكم. فادي أبسير، بشتغل بقسم الفريش فود بالمترو. انا محمود الفوز، الان بشتغل بالمترو على الفريش فود. حامد الحجلة، انا هلا مسؤول المشروبات بالمترو ماركت. انه الكل هون دارس ومع شهادات. طبعا احنا طلاب، احنا معظمهم طلاب. توجيهي خلصنا معنا. هلا احنا حاليا بندرس جامعه، بدرس تمويل، محاسبه بفرع كليه الاقتصاد وهندسه ميكانيكا. طيب شو السبب اللي دفعكم انكم تشتغلوا؟ اول شيء اعتماد الشخص على نفسه قبل كل شيء. غير هيك الوقت، انه نكسب وقت، لانه بالنهايه لو درسنا بدون شغل راح يكون لنا في متسع كبير من الوقت. دراسه مع شغل الوضع بيكون احسن بكثير، والواحد بيعتمد على حاله باكثر من شغله. اكيد، يعني زي ما حكيت لكم بشكل عام، مش بس انا، كل هون عصامي بحب يعتمد على حاله. طبعا. فحبينا نعتمد على حالنا ونكون عصاميين. صحيح؟ وتشرفت فيكم، وان شاء الله تيم واحد. اكيد.
طبعا داخل المترو ماركت تعرفت على صديق، عرفنا عن حالك. اسمي بدر دغلاس من نابلس، عمري 29 سنة. بدر، شو الدافع او شو الاشي اللي اجبرك انك تيجي تشتغل هون؟ انت متعلم صحيح؟ نعم. تمام، شو السبب اللي خلاك تيجي؟ صراحة السبب اللي خلاني اشتغل هون في مترو، اولا لاني انا كنت متابع من البداية افتتاح مول مترو، فأنا كنت حابب بصراحة أشتغل في المترو على الكاش، لأن أنا حابب أشتغل مع الجماعة، يعني أمور مادية يعني بس أنا حابب هذا الشيء. يعني في نقطة حابب أركز عليها هون، إنه بفلسطين كثير بتلاقي ناس تعلموا معها شهادات بس للأسف ما لقيوا وظيفة، يعني عشان هيك بتلاقيهم بيضطروا إنهم يجوا يشتغلوا في مجال آخر، يعني مش مجال اللي تعلموا فيه، صحيح؟ فخلينا نكمل جولتنا داخل المترو، يلا ليتس جو. في زبون رح نوصل له اغراضه لباب السيارة. طبعا الساعة صارت 1 وهيك بنكون خلصنا شغل بعد 8 ساعات دوام. معنا بدر هون. بدر، ايش حابب تحكي؟ عرفنا عن حالك. والله السايح، حياك الله حبيبي. دارس هندسة سيارة. طبعا تشرفنا فيه ومعنا هنا في مترو ماركت. عبد الله، شو السبب اللي دفعك انك تيجي تشتغل هون بما انك انت دارس؟ عندي خلفية في هذا الشغل. شو طبيعة شغلك هون؟ على قسم النون فود. قسم النون فود يعني المنظفات جميعها، اي شيء غير الاكل هون. شكرا لك، بتمنى لك التوفيق. وعبود، كان يوم متعب كثير وبعد وقفة 8 ساعات. والله انا وقت الترويحة يعني الشغل 8 ساعات يروح. كل الواحد استوى على الاخر. باي لندن. الى اللقاء. الساعة بالضبط 1 وهلا بدنا نعمل تسجيل خروج. خلص جاهز. شكرا لكم. هلا بنروح نغير. طبعا عبود بعد تعب 8 ساعات. شعور حلو بعد وقفة 8 ساعات. يلا. طبعا هيك بكون دوامنا خلص داخل مترو ماركت. انا وعبود بعد 8 ساعات. طبعا رح يكون دوامنا هون لمدة شهر. رح نشوف ونجرب كيف رح يكون الشغل. قبل ما نخلص الفلوج بدي اعرفكم على هالشاب. كنا عن حالك. ساهر من بيت دجن. شو بتعمل بحياتك؟ حياتي هنا بنشتغل بالحياة وقاعدين ومبسوطين والحمد لله مسطورة. الحمد لله. ومعنا الشاب بالوردة هون. عرفنا عن حالك. نزار ابراهيم ابو صبيح من مخيم بلاطة. احلى شباب. هيك دوامنا بكون خلص. ايوه خلاص. معنا الساعة 6 الصبح. الله يعينك. 6 لل6 بعين الله. مرات بتأخر لل10 ولل11. معنا مراد هو المسؤول عنا هون. احكي لنا اكثر عن مجالك هون. يعطيكم العافية. وعنك بشكل عام. مراد بني عودي، البرانش مانجر للشفت المسائي. الشباب هون موجودين معي ضمن فريق مختص في إدارة السوبر ماركت. احنا بنشتغل كتيم واحد، كعائلة واحدة، موزعين كل واحد له اختصاص. أنا خريج كلية الهندسة جامعة النجاح الوطنية، تخصص هندسة ميكانيكية، لكن أنا يعني كثير مجالات كثيرة دخلت فيها في حياتي بحكم إنه تخصص الهندسة الميكانيكية الموجود في البلد مالوش مجال كبير يعني، وخصوصا إنه في محدودية في فرص العمل، فكان لازم أروح أتعلم وأشوف كثير فرص ثانية، أدخل في مجالات ثانية، والحمد لله كان لي نصيب إن أكون في مثل هيك أوفر مثل هيك وظيفة. هذا السؤال اللي كنت أنا راح أسألك إياه، إنه شو الدافع اللي خلاك تشتغل بهذا المجال رغم إنك أنت متعلم هو التجارب ومجالك ثاني؟ تجارب الحياة كثيرة. صحيح. ممكن تمر بدل التجربة 10، ممكن يصير عندك خبرة أكثر. صحيح. تمام. كل الصعوبات اللي بتواجهك بالحياة بتخليك تروح لكثير مفارق. من ضمن المفارق إنه إحنا دخلنا مجال السوبر ماركت، تعرفنا على الكاشير، على الديلي، على كل هاي الأمور. صحيح. صار لنا نصيب إنه من خلال واحد حكم تجربته، شخصيته، أموره الثانية، ساعدته إنه يكون مدير للفرق.
الشارع. فهذا الاشي اللي ساعدنا وخلانا نتغير. مش بس بالسوبر ماركت، كثير مجالات دخل، كنا بعاد جدا عن مجال التخصص، بس هذا بسبب ظروف الحياه ومفارقة. وهذا السبب اللي دفعني اني اجي اجرب شو الشغل بشكل عام، بما انه اول مرة انا يعني بجرب اشتغل، اني بعدت عن المجال الفني. تجربة كتير حلوة، بنصح الكل انه يجرب وما يضل على نفس الروتين. فاخ مراد انا بحب اشكرك كثير. حياك الله سيدي. واحنا بننصح الجميع انه يتحدوا كل مشكلة بتمر عليهم بحياتهم. اكيد يعني هذا الفيديو عند اي مطب وتواجههم في الحياة، وكثير شغلات ممكن تستناهم في الحياة. اكيد دائما الامل والتفاؤل خليه موجود، ما بيحكيش فيش امل في الحياة، لا الامل موجود، والامل بالله دائما طبعا. صحيح، بس الواحد لازم يتحرك وما يضل بنفس المكان. شكرا لك. ان شاء الله راح يكون كل خميس عنا فيديو، وهذا الفيديو تحفيزي مش عيب طبعا بالنهايه، والشغل مش عيب. عشان هيك انا نزلت اشتغل، لانه الشغل مش عيب، يعني انك تضلك قاعد هذا هو اكبر عيب. ان شاء الله انها تكون تجربه حلوه ان شاء الله، بعيد عن جو المغامرات والجولات. ان شاء الله راح نرجع الجولات والمغامرات رح نرجعهم بقوه ان شاء الله بعد الشغل ان شاء الله. ان شاء الله. يلا خلينا نكمل، احنا قربنا نخلص هذا الفلوج، وبهيك بنكون وصلنا لنهاية الفلوج. طبعا كان اليوم كتير حلو ومتعب، انبسطنا، تجربة كتير حلوة انه الواحد يشتغل ويجرب شو معنى الشغل. زي ما حكينا الشغل مش عيب، بالعكس لازم الواحد يجرب يشتغل ويسعى لهدفه بالحياة. ممكن الواحد انه يوقف شوي عن طموحه واحلامه ويشتغل في مجال تاني. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفلوج. لا تنسوا لايك، الاشتراك بالقناة طبعا عشان نستمر بالجولات اللي جاي والمغامرات ان شاء الله. ان شاء الله راح يكون عندنا مغامرات وجولات كتير. طبعا احنا قربنا نوصل لل 2000 مشترك، فكل واحد عم بشاهد الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة لحتى نقدر نوصل لل 2000 مشترك، وبهمتكم راح نضل مكملين. يلا تصبحوا على الف خير، سلامات.